حياكم الله. ان تخلي شوفوا. ولائك للعراق فقط. انت هسه ابن الدولة، ابن العراق، ولائك للعراق، ولائك للعراق. ممنوع ممنوع ممنوع، ولا نسمح ان تعمل بالمناطقيه او العشائريه او الطائفية. احنا قوات امنية بعيدين كل البعد عن هذا الشيء. احنا غايتنا ننفذ القانون ونحافظ على الامن، هاي شغلتنا، غيرها ما لنا علاقة. لا تعمل بالعشائريه ولا المناطقيه ولا الطائفية، احنا ما نسمح بها بتاتا. الطائفية احنا ما نسمح بها بتاتا. ايضا انقل لكم تحيات السيد معالي وزير الداخلية المحترم لكم، وتاكيد الدائم بانه العقود هم مستقبل وزارة الداخلية. انتم مستقبل الوزارة، انتم الشباب، انتم النبذه الجيدة، انتم النبذه اللي بعدكم خام، انتم اريدكم تتعلمون الزين، المو زين لا تجون يمه، تعلم بس الزين.